هناك من يجذبه العنوان الأول، وهناك من يلفت انتباهه الصفحة الأخيرة. كل هذا في جريدة اسمها جريدة النهار. لكن ماذا عن الخطوات التي تسبق صدور الجريدة لتصل إلى القارئ؟ هذا ما سنتعرف عليه في هذا التقرير. Journal نريسيفيوه par internet، عندنا اسمه logiciel FTP. كي راكم تخدموا في البيرو تبعتوه par FTP في الانترنت ونريسيفيوه هنايا. ومن بعد عندنا les opérateurs هما يفيريفيو les pages، يشوفوا واش كاين فيه الاخطاء، les polices، les couleurs، la séparation de couleurs. ومن بعد حنا كي نتريتيو كاع les pages نبعتوهم للماشينه تاعنا لل CTP. مالي نعاودو نخرجوا الصفائح قبل ما تروح l'impression. Les plaques هادو الصفائح تاع الطباعة هذوك شوية sensibles على كيما نقولك la lumière du jour، لازم نخدموا ب la lumière jaune كيما نقولك باش نيفيتيو les plaques يتحركوا. تاع CTP كيما نقولك c'est هو اللي يقرا sur plaque بال laser. Laser تسمى اللازر هو اللي يكتب فوق البلاكا. Bon هذا علم واحد اخر كيما نقول لك. حنا ال CTP هو اللي يهمنا، ال CTP هو اللي تسمى هو اللي يمشي لاخر البلاكا، هو اللي يقرا واش كاين في البلاكا ولا. عندنا المرحلة الاولى تاع طباعه الجريدة، عندنا la codeuse نكوديو ال journal تاعنا ومن بعد نمونطيوه sur machine. عندنا les noirs وعندنا la couleur. كي نمونطيوهم sur machine نديرو un démarrage، نفيريفيو ال journal تاعنا malgré يتفيريفيا في ال prépresse، نعاودو ال vérification تاع ال pagination تاع la date، بالك تكون la date غلطه، بالك تكون pagination ماشي correcte. هي une chaîne تسمى تبدا من الهي وتخلص هنا. هنا عندنا ال produit fini ومن بعد نبداو الطباعة تاعنا. عندنا la machine تاعنا تطبع 35,000 نسخة في الساعة. جريدة مور جريدة، عندنا الله يبارك عندنا حوالي 70 جريدة نطبعوها يومية. النهار هذا. نهار. وين رايح ان شاء الله؟ رايح الجاي.